هلو حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير، صحة وعافية يا رب. اليوم ظهرت لكم من بعد غياب طويل، مو طويل لا، هذا ثالث فيديو انا يلا ظهرت لكم بي. اليوم شنو عيني جيتكم بوصفة جديدة، وصفة الچرك. كلكم طلبتوها من عندي وردتوها، والاغلبية طلبوها من عندي بالتوك توك، الصراحة هواي طلبوها. فهسه هاي الطريقة، يلا تعالوا هسه شو نسوي؟ نحضر ونشوفكم المقادير كاملة. حبايب، هسه ايش راح نسوي؟ راح نبدي وياكم بالمقادير. اول شي كوبين حليب دافي، لازم يكون لا بارد ولا حار، دافي دفو. okay، بسم الله. وراح نحط عليها ملعقة ونص خميرة وملعقة سكر، شكر عادي. يلا حبايب، هسه رجعنا بقى شلون اختبرت، طلع عندهم بالكاميرا مو؟ اي. شوفوا. صارت نشوة. فهسه ايش راح نخلي؟ راح نخلي نص glass سكر، بسم الله. وراح اخلي بيضايه واحدة، راح نخلي رشة ملح، مو يعني ملعقة صغيرة بابا، بس انا احب شوي يكون بيه ملوحة. وراح اخلي نص كوب زبد، انا ذوبته بس الجو بارد عندنا رجع جبن. هسه راح اخلي فانيلا، عينك ميزانك، بس انا ما اخلي هواي، خاشوقة الشاي. راح نخلط كل هاي المواد سوية. هسه ايش راح نسوي؟ راح نضيف عليهن 5 كوابة وربع، بس شنو كل وطحينة. انا راح اضيف ال5 بالبداية، وهذا الكوب يعني نص الا ربع هيجي اخليه بالاخير، اتاكد من عنده. فهسه راح نضيف 5 كوابة طحين. يا بس هذا الخامس، بس انا شنو دا ادخل بيه هيك يعني؟ هذا على مود يعني يطلع الهواء من الطحين. لا بالعكس، حتى يطلع حيل هيك يكون متكتله. هاي بالطحين بالعجل ما تروح. والربع قلاص راح نخليه على صفحة، راح اعجنهن وارجع لكم. اعجنها عجنة زينة، قلت لكم انا دائما اقول لكم اياهن، اي شيء بالمعجنات مثلا الشرك، لفة خميرة، يحب كعك، يحب عجن، يحب كعك، فهل يحب الكعك، كعكة والسمسم، يحب عجن. فانا بس هيك خبطت المواد، راح اعجنها البداية وارجع لكم. شوف العجينة ابويا، اتخيل شلون الشرك راح يصير هذا. ان شاء الله يطلع مثل الشرك ذاك اليوم سويته، ان شاء الله ان شاء الله، لانها غير طريقتي عن ذيك. هاي بالحليب تنعجن كلها. انا مثل ما قلت لكم المعجنات تحب عجن، هواية تعجنون بيها. فهسه راح يصير لي صار لي 5 دقايق هيك احنا نعجن بيها بعد. شوف هسه احنا عجنتها وش خليت عليه؟ خليت دهنت هيك بالبرة بعد شلون الزبد، راح اخليها هيك، معوها كلها زبد معوها. شوف هسه راح نلمها وراح نتركها ساعة، ساعة وشوية تختمر تمام وحدها. يلا نرجع لكم بعد ساعة، ساعة وشوية. هاي حبايب رجعنا لكم، شوفوا قولوا ما شاء الله بعد ساعتين، هي المفروض ساعة، ساعة ونص، بس أنا كنت أطبخ فظلت ساعتين يعني. قولوا بسم الله ما شاء الله شلون عجينة، لازم نشيل الهواء من عندها كليته. هسه احنا شو راح نسوي؟ العجينة معه تجنن، حتى اذا تلزق معوها بس ولا هيك تشيل. راح نقطعها على حسب القطع، بس انا ما اريدها قطع كبار، راح اسويها قطع صغار يعني. شوفوا هاي وايد كبيرة، انا هم قلت احكي وايد وهاي. اقطعهم كلهم وارجع لكم. سوري. حبايب هسه هاي شنقتي هاي، شوفوا خلصتهن. فقعدت ليش؟ لان احنا فاتحين live على التوك توك. فهسه راح شو نسوي؟ راح نشكلهن حسب الشكل اللي تريدوه انتم. تمام؟ شوفوا هاي شلون سويتها هيك، حتى شنو تصير خيوط خيوط هيك. راح تصير كلش صغيرة معوها، بس أحسن حتى. كلش طيب الدهين. يلا حبايب، راح شو اسوي؟ الف عافيه. بدي اقرا التعليقات بالتيك توك. راح اخلصها تشكيله كلها وارجع لكم، تمام؟ يلا شوفوا حبايب، هسه هاي النتيجه صارت عندي صينيه ونص صارن عندي. بس ايش راح اسوي؟ راح اطق عليهن، اطق عليهن شنو؟ هل شوفوا، راح اخلي بيضايه، يلا لا توقفين. هسه ايش راح اخلي عليها؟ اخلي شويه فانيلا، تعرفون عمود الزفره مال البيض مش كافي. هاي فانيلا العراق يعني، كلهم علي حتى الفانيلا من العراق، شنو سالفتك؟ طبعا اشوفكم هنا ابو علاوي ال live، فاتحين ال live يعني شكو عادي. وراح اخلي شويه حليب، وراح ادهن الوجه وارش عليهن سمسم. ما عرفت ايش راح اسوي. طبعا انا شنو، انا واشتغل بيهن شغلت الفرن على درجة حرارة 200 عفوا، فوق وجوا، وراح اخليهن بالرف الوسط، تمام؟ راح ارش عليهن اكو بيهم يرشون عليهن مبروش، هم طيب يصير، بس انا الصراحة ما عندي مبروش، عندي سمسم ويا دبس، تتذكرون سويت بيه الكعك؟ فبقى يعني خوب ما ذبه، حرام مستحيل. فهسه راح اخليه عليه. هسه راح نخلي السمسم، انا قلت لكم السمسم بش اسمه بدبس، فبعوف، فهيك راح اخليه وصار بيدي هيك، بس مجرد يعطي طعم. هاي حبايب شوفوا، هسه راح اخليها على الفرن بالرف الوسط، وبالتكمل نرجع لكم. شوفوا راح اخليها بالرف الوسط، تخلص ونرجع لكم. يلا بس شوفوا لي الجمال، قولوا ما شاء الله. تعال يلا لك ايدي احترقت لي. وقفي وقفي. بسوي مطلع ايش راح نسوي لها عيني، بس بعض الزبد هيك شويه تعطيها لمعه غير شكل. جيبه جيبه. يلا واقفه اسوي ويا الشاي نعطيكم راينا بيه. وما اقول لكم الحمد لله شكر، احنا كلنا اكو شخص عندنا نقص فراح يكفينا. راح يكفينا الحمد لله والشكر. نقول الناس تكتبني منو ابو عبد الله. لا لا خوش خي، انا هاي خليها لي، هاي. لا تخلونها ولا وصله ولا ذره، خليها. انت قاعد تتخيلون. انا اقول لا. الحمد لله والشكر، وشهد شاهد من اهلها. تشوفون بس معه، تشوفون بس مع الهشاشه ما شلون ترجع تنفخ. بس شوفوا شوفوا هي احلى شيء هاي باع هيك. شوفوا شلون، بس شنو بس باع حتى لا يجي واحد يقول لك ما نجح عندي، هاي طبعا مشكله مشكلتك تصير. وين يا ابو عشيبي؟ هاي خدمه مو احنا مثلنا، اقول له شنو اقول له خدمه. يلا هنا وصلنا وياكم نهايه الفيديو. الف عافيه، الله يعافيكم. سهمنا وسهمكم العافيه، وان شاء الله الطريقه تعجبكم والكل تتوفق بيها، وتحياتنا لكم لان كلكم طلبتوها. لا تنسون اللايك والاشتراك والاعجاب بالقناه. مع السلامه، نلتقي فيديو ثاني. الشاي ويا الشرك طبعا، واكيد سهمنا وسهمكم العافيه. ليش كاميرتي اللي ورا وهيك دقيقة؟ بس خل امسح الفيديو. يبوي الف عافية، هني اموري. منيتك مو يمي. هني اموري. اكلوا اكلوا جتي جميلة، اكلوا يلا اكلوا. لا حد يفتح.